صل على محمد وعلى محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا هذا الحجز رايح الى الاخ العزيز مقتدى، مقتدى من اهالي المدينه، مدينة الصدر، سوق مريدي جوادر. حبيبي الغالي، هذا الفيديو انت طلبته وتدلل. هذا ان شاء الله هاي تطلع تقطيره، هسه نسولف عليها. ما شاء الله، هاي هسه نسولف عليها. ابوها الكاسح وامها رولكس الكويت. ما شاء الله، هذا حجزك حبيبي مقتدى وابو مقتدى، هم حجزكم هذا مثل ما وصيتني، تدلل واني خادم، تأمرني امر. ما شاء الله، مخلفه دتلك اللي هي رقمها 21، موديل 554 5534 990. هسه نسولف على ابوها وامها. طبعا ابوها الغني عن التعريف الكاسح، اللي هو الاول اسرع طير على كل اندية الكرخ، واول super ace national على كل اندية الكرخ، الاول super ace بالمتوسطه، وثاني super ace قصيره، اللي هاي تسجيلاته على النادي مرتين اول، مرتين ثاني، وعلى ال national اللي هو مسجل سادس على 5000، عاشر على 10000، 13 على 9000، 58 على 8000، وبالتالي اخذ اول super ace على كل اندية الكرخ. طبقناه على هاي الطيره، الطيرة اللي هي رولكس الكويت، الطيرة اللي مسجله ثاني ace pigeon كويت على كل الكويت مسافة 90 كيلو، مسجله ثاني super ace على المشترك مال الكويت بالمسافة 90 كيلو، ثالث ace pigeon club على النادي موسم 20، موسم 21. الطيرة اللي مسجله ثلاث مرات اول، مسجله اول على 5000، سادس على 5000، 19 على 3000، و20 على 5000، 54 على 3500، 65 على 4000، 90 على 5000. سبع تسجيلات عندها بالدمج المشتركة مال الكويت 90 كيلو. هاي شاد الطير اللي هو رقمه 990، ابو الكاسح مال الاخ العزيز سامر اللامي، مطبوق على الطيرة رولكس الكويت، اللي هي مسجله ثاني super ace على كل الكويت مسافة 90 كيلو. حبيبي الغالي، حبيبي الغالي مقتدى، وموفق يا ربي وتشوف بين كل الخير، وان شاء الله السنة الجاية من تبزرني وتسابق بيهن تتذكرني بالخير، وهذا الحمام ان شاء الله تشوف به كل الخير. وتحياتي لك، اخوك احمد ابو شعر، حياكم.